يا صباح الفل، يا صباح الهنا على اجمل متابعين في الدنيا. ربنا يجعل صباحكم كله فل وفرح يا رب. يلا بقى نجهز الفطار مع بعض النهارده. يلا نشوف احنا هنفطر ايه مع بعض. بص انا حطيت شويه زيت على الجلاس عشان يسخنوا. جبت البتنجانه كده وقطعتها ورشيت عليها شويه ملح وحطيتها في مصفى عشان تنزل ملحها. هنبدا ان احنا ناخدها كده ونحطها في الزيت. الملح ده يا جماعه بيخليها تنزل الميه بتاعتها عشان ما تاخدش مني زيت كتير. تمام. هنحطها بقى كده في الزيت نحمر البتنجان بتاعنا. انا هعمل بقى شويه مسقعه كده على الصبح، يعني عايزين نفطر مسقعه كده وبطاطس وحاجات من دي اهو. حمري بقى البتنجان بتاعك زي ما انت عايزه. الطريقه دي بتبقى حلوه، انا بحبها يعني. ما جربت كذا طريقه بس هي الطريقه دي اللي انا ان انا بحبها. هسيبه بقى لحد ما ياخد جنب كده واقلبه فيه اهو. انا لسه محمره قوي كده حلو قوي. هبدا ان انا اطلعه واحمر بقى كل الكميه بتاعتي بنفس اللون ده، مش هغمقه قوي يعني. تمام. احمر بقى كل الكميه اللي عندي بنفس اللون كده. انا حمرت البتنجان بتاعي كله اهوت، او اديته تشويح، ما حمروش قوي يعني. هو عندي بقى هنا بصله مفرومه، وده قرن فلفل حامي اختياري. هنبدا بقى نحط البصله الاول كده، مش هحمرها قوي برضه يعني، هتاخد تقليبتين فيه كده. مش هحمرها برضه يعني حاجه بسيطه كده. خلاص. واحط عليها بقى الفلفل ده اختياري بقى، لو انتوا حابينها مشطشطه ماشي، مش عايزينها مشطشطه براحتكم، بس هي بتبقى حلوه لو مشطشطه. في طريقه تانية بقى ان انتوا تقطعوا كل حاجه على بعضها، ما بتحمروش حاجه في الزيت، بتقطعوا كل حاجه على بعضها، ممكن دواير كبيره كده والبصل على الفلفل على الباذنجان على الطماطم، وتحطها تدوها يعني غلوه كده بحبه ميه على النار، وبعدين تحطها في الفرن تتحمر من فوق. ده طريقه. وفي طريقه ثانيه تقطعوها زي ما انا عاملاها كده صغير، والبصل برده والفلفل، وتوطوا النار بقى عليها وتحطوها على البوتاجاز عادي خالص. بيبقى الفرق ما بين دي ودي انها بتبقى مثلا الباذنجان بتاعها الثانيه بتبقى ابيض شويه، بس ده الفرق. اما هي بيبقى نفس الطعم ونفس كل حاجه، فما بتفرقش يعني كتير. بس ده الفرق ما بين دي ودي. بس احنا يعني كنفسنا احنا بنحب الطريقه دي شويه. احنا بنيجي تشويحه لكل حاجه كده في الزيت بتبقى طعم شويه. بس هنسيب مطميتين بقى في الخلاط كده وحطيتهم، نحط عليهم شويه الملح بتاعنا. توابل بقى انت حره فيها، بس ما تكتريش ملح علشان انت كنت حاطه ملح على البتنجان اصلا هو متقطع. غير لما تدوقي وتشوفي حطي بقى الفلفل والكمون، ولو عايزه حبه شطه كمان حطي، بس دوقي الاول قبل ما تحطي الحاجات دي كلها. كده الطماطم بتاعتي اتسبكت اهيت. هنحط بقى البتنجان بتاعنا ونقلبه، نسيبه ياخد غلوه كده ولا حاجه، غلوه واحده على ما نشوف بقى. انا عملت بطاطس غلوه ونطفي عليه، ويلا نشوف احنا نحط ايه في فطارنا النهارده. انا كده خلصت الفطار، هبدا ان انا احطه بقى. ادي طبق المسقعه بتاعنا اهوت. انا عملت بطاطس هرستها كده بسمنه بلدي، طماطم وخيار وشطه وفلفل اخضر، وده مخلل جزر وشطه انا عاملاه في البيت، وده جبنه قريش. تمام. فاضل عندي بقى حته صغيره كده من الجبنه القديمه. شوفوا حته قد ايه، بس منها حلوه بصراحه يعني، فما فضلش منها حاجه. والعيش بتاعي ان انا خبزاه معاكم اهوت. يبقى ده فطار النهارده. طريقه المسقعه دي ان شاء الله تعجبكم لو جربتوها. وهنشرب ايه معاه بقى؟ طبعا الشاي باللبن. بسم الله الرحمن الرحيم. ونحط الشاي ونحط شويه اللبن بتوعنا اهو. بسم الله. اهوت. يبقى ده فطارنا النهارده يا جماعه. بس كده عملت كوبايتين شاي على لبن كده
اهو. لو عجبكم بقى يا جماعه الفيديوهات اللي انا بنزلها يا ريت تدعموني عشان افضل موجوده ان شاء الله معاكم. بس وده فطاري النهارده، هروح افطر